بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. والكافرون هم الظالمون. والكافرون هم الظالمون. والكافرون هم الظالمون. وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. تحسبهم قلوبهم شتى. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. بعضهم لبعض عدو. بعضهم لبعض عدو. بعضهم لبعض عدو. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. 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 قل هو القادر على أن يبعثك عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعض بعض أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. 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 فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فأخذهم العذاب وهم ظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.